ليه؟ كانت صدمة لإلنا انه ليه ما انت قررت تعتزل؟ اعتزلت الفن، بطل بدها. صار؟ تنمروا عليها الناس بالمدرسة، صار عندها مشاكل مع نفسها، مع شكلها، مع الطريقة اللي هي على الكاميرا. تنمروا عليها بالمدرسة؟ Yes. على شو؟ بلشت تحس حالها انه هي ما حلوة، وبطل بدها تطلع، بطل حتى بدها تطلع معي. كانت خايفة من شو؟ يضحكوا عليها؟ لا، ما كانت خايفة من شيء، كانت تقول no، ماني حلوة، ما بدي اتصور، ما بدها تضل ذكرى عن حالها بهالشكل. أي شكل؟ Exactly، اي شكل. قبل عملية الأنف يعني؟ انا ماني حلوة كذا هيك. بعدين شيرين بتقلي انه في اولاد عم يتنمروا عليها بالمدرسة. شو عاشوا؟ انه على شكلك، شكلك كذا، انفك كثير كبير، انفي يعني. وانا كان مثلا انا ما كنت عامله انفي، فكان انفي اكبر منها. ماما تحاول تقول لها no. الموضوع. No، ماما تقول لها انه ليكي نارين انفها وكذا، وما شاء الله اليوم من اكبر ال YouTubers، ليه؟ لا، انا.